باش تفهموا علاش هذا الفيلم مجرد ماسك زوين، الواقع بشع. خاصنا نرجعوا للبداية. البداية ما كانتش اضواء وتصفيق، البداية كانت عبارة عن حبس. تخيل معايا طفل صغير ما كملش 6 سنين، عمره ما عرف شنو هي لعبه، عمره ما عرف شنو هي حضن دافئ. كان كيشوف غير عصا باه جو جاكسون اللي واقف ليه في كل زلة. النجاح ديال فرقة جاكسون 5 ما تخلصش بالجهد، تخلص بالطفولة ديال مايكل. هذيك الابتسامة اللي كنتو كتشوفوها فوق المسرح كانت مجرد رد فعل الخوف من العقاب اللي كيتسناه مورا الكواليس. هوليود باغا تبيع لينا قصة كفاح، ولكن في الحقيقة هي أن مايكل كان ضحية قبل ما يكون نجم. روحه تسرقات، روحه تسرقات منه قبل ما يعرف حتى شكون هو. فاش كبر مايكل دار ديك الحركة الأسطورية ديال المشي على القمر، moonwalk، حركة كيبان فيها كيرجع.